حبايب قلبي، شلونكم؟ شخباركم؟ ان شاء الله زينين. رجعت وياكم فيديو جديد وروتين جديد، ان شاء الله تستمتعون تقضون وقت حلو وياي حبايب قلبي. طبعا بالبداية اليوم طبعا راح اسوي تمن جزر. هاي حضرت الصدر دجاج، طبعا اني اقطعه يعني اسلقه عمود ينحمس، ما يحتاج يعني افلسه. وهنا مثل ما تشوفون جزر وبتيتو، هذا كله خير وبركة من رب العالمين. طبعا هنا عندي شغل كان بيومها كلش كلش هواية، فقلت خلي اول شي اطبخ. تعرفون انا لازم اطبخ، يلا ابلش بالتنظيف. وهنا عندي بوتيتا وهنا عندي جزر همتين سلكته، قلت راح اخليه على النار بين ما يستوي، وهمتين بزلت التمن وخليته هدرته على النار، وبقى عندي هذا اللحم مثل ما تشوفون راح احمسه. طبعا حمست وياه بصل بنات، اعطى طعم كلش كلش طيب. والبهارات اخلي له فلفل اسود، اخلي له كاري، اخلي له بهارات برياني، وها هي. وهذا كله فضل وخير من رب العالمين. انتم شلونكم؟ شخباركم؟ ان شاء الله زينين. طبعا انا صار نزلت لكم فيديو، قلت خلي امنتج فيديو انزله، لان الصراحة صار يمكن بال4 ايام او 5 ايام ما منزله، قلت ما اريد يعني اطول عليكم اكثر. فهنا حبيت اشارككم هذا اليوم البسيط. طبعا قلت لكم بيومها كان عندي تنظيف كلش هواية وتعزيلات هماتين، وتعرفون رجعت المدارس ورجع الدراسة ورجع كل شيء حلو بالمدرسة رجع. الصراحة اني اكره المدرسة لانه دراسة بيها هواية. انتم شلونكم؟ شخباركم؟ ان شاء الله زينين. واللي جديد على القناة يفعل الجرس ويشترك بالقناة على مود يوصل لك كل شيء جديد، واكيد انتم ما راح تنسوني بال like من ايديكم الحلوة. طبعا هنا سويت ريوق للجهال والجهال، وطبعا دوامهم كان ظهري وراحوا للمدرسة، فقلت خلي ما اكون انا يعني ما عندي شيء، خل اسوي لكم همتين روتين بسيط، ان شاء الله همتين تستمتعون تقضون وقت حلو وياي. وطبعا مثل ما قلت لكم انا حضرت اول شي غدا، لانه كان وقتها عندي تعزيلات كلش هواي ودا الجو يتغير هماتين. وان شاء الله فيديو قادم حينزل لكم هماتين كلش كلش حلو، ان شاء الله هم تستمتعون انتو تقضون وقت حلو وياي اكيد حبايب قلبي. وانتو بعد شخباركم؟ ايش سويتوا ما سويتوا على الدوام؟ سويتوا ما سويتوا على الربيع هسه اللي جاينا كلش حلو ان شاء الله يا ربي. يجينا هماتين رمضان، طبعا تحضيرات رمضان ان شاء الله هماتين راح اسويها وياكم. وطبعا انا ما يعني الصراحة عندي مال اشكال زينة مال رمضان عندي مال ذيك السنة، بس ضفت لها اشياء بسيطة، ان شاء الله هماتين اشارككم اياها، وان شاء الله انتم تستمتعون تقضون وقت حلو وياي حبايب قلبي. هنا بعد مثل ما تشوفون طبعا راح اخلص المواعين وياكم وراح اكمل شغلات البيت بسرعة بسرعة، لان صادفت عندي طلعة سريعة وصراحة لغتها، لانه مثل ما قلت لكم عزلت البيت كليته ونظفته، والجو بدا يتغير والجو صار كلش حلو. فهسه هذا الجو مال روتينات مال تنظيفات ان شاء الله ما بالفيديوهات الجاية. طبعا هذا الفيديو كلش طويل وقسمته الى قسمين، قلت عمود تملون انتم هماتين، وهماتين نظفت وكل شي سويت. فالفيديو الجاي ان شاء الله راح اشارككم به اكيد. وهنا مثل ما تشوفون طبعا حتى الصراحة يعني ملابس الصيفية بديت يعني اطلعهن، بديت يعني هدوم الشتوية الثخينة انه اضمهن. فتعرفون انه جوي كلش صار يعني حلو ربيعي، وهم قالوا على اساس حيجينا برد، بس ما اتوقع يجينا ذاك البرد. فالاشياء الثقيلة يعني صراحة يعني صفيتها. وهنا مثل ما تشوفون طبعا خلصت الغداء، ومثل ما قلت لكم غسلت المواعين كل شي رتبت ونظفت، بس بيومها كان كلش تعفن. وطبعا صراحة قلت لازم انه اصوركم، او اني صار بي واهس انه اي شي لازم الا التليفون وياي، يعني اذا اشياء حلوة او روتينات حلوة لازم اصور لكم اياها. واذا ما صور نبات من انظف، نبات من اعزل، نبات بنات يقولون ماما مش عجب ما تصورين، نبات زي ما يقولون هاش عجب ما تصورين، فهم يذكروني. يعني همتين ان شاء الله انتم اذا تستمتعون تاخذون وقت حلو يا حبايب قلبي. وهنا مثل ما تشوفون راح اخلص المواعين وراح اصب الغداء، لان حيجون البنات. مثل ما قلت لكم دوامهم ظهري، هذا الحكي يمكن ساعة بال4 العصر. فمثل ما تشوفون بسرعة بسرعة قلت خلي اخلص واخلص هاي التلميعات مال البيت، تعرفوها يعني لازم كل واحد يوميا يلمع. طبعا انا المطبخ يوميا هيجي المعه، من الجام، جام الطباخ، جام ال oven، ال counter، الميز، هذا كله هاي تنظيفات سريعة لازم واحد يسويها قبل ما يعني يخلص كل شغلاته. لان تعرفون انا بالنسبة لي المطبخ صاير بنص البيت، يعني لازم دائما يكون نظيف. فهنا مثل ما تشوفون خلصت المطبخ، وهذا غدانا اليوم، وسهمكم ألف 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 عافية حبايب قلبي. غدا بسيط الصراحة، وهذا الموجود سويته من الثلاجة. يعني بوتيت، عفوا، بوتيته على جزر على بصل على تمن، صار لنا خربنا الله. واكيد هاي الزلاطه مالتي اللي ما اقدر استغنى عنها. وسهمكم الف عافية حبايب قلبي. طبعا خلصت الشغل وخلصنا الغداء، الحمد لله والشكر. وهنا بلشت راح اقري زنوبة وراح اختم وياكم الفيديو حبايب قلبي. ولا تنسوني بال like والاشتراك وتفعيل زر الجرس، ومع الف سلامة حبايبي، bye bye.